مساء الخير، مسيتكم بالربح والبركة ان شاء الله. اليوم راح نحضروا مع بعض طبق ماشي تقليدي وماشي عصري، طبق بزاف يحبوه الجزائريين. راح نحضروا ان شاء الله المدربل. ما كاش اللي ما يعرفش المدربل. هيا على بركة الله. هنا خديت طريفات تاع الدجاج ديالي كما راكم تشوفوا. انا نحب ال blanc de poulet، donc ديت الصدر تاع الدجاج، ضفت له لهنا حبه كبيرة تاع البصل اللي سكرفشتها، نزيد نسكرفج له، نزيد معاها زوج سنينات ثوم نسكرفجهم تانيك. هاد الطبق معروف بزاف في الجزائر وما كاش اللي ما يحبوش المدربل. كاين اللي يديروه ابيض وكاين اللي يديروه احمر. انا اليوم ان شاء الله راح نديره لكم احمر هكا باش نستمتعوا ان شاء الله بالبنه ديالو و نشاركوا مع بعض الوصفة. كل واحد يمد لنا رايو في les commentaires، est-ce que نتوما تانيك هكا ديروه ولا عندكم اضافات. نروح نضيف له التوابل تاعي. لهنا عندي فلفل كحل، ندير ملعقة صغيرة فلفل كحل، ملعقة تاع فلفل عكري، اللي يحبوا شوية حار يدير فلفل دريس، انا مانيش حابة بزاف حار donc دير له شوية برك. بلا ما ننساو الملح و l'épice spéciale في هاد الاكلة اللي هو الكروية، ندير له هكا قيس ملعقة صغيرة كروية، نص ملعقة صغيرة كروية. نضيف لهنايا شوية زيت، نقلي كاع هاد التوابل كيف كيف، نضيف لهم ملعقة كبيرة تاع طماطم مصبره. لهنا الباذنجان تاعي كما راكم تشوفوا قليته ونشفته بال papier absorbant هدايا باش ينقص لي شوية الزيت. وعندي الحميصه تاعي راهي واجدة. نروح نشوف هذاك الدجاج راهو تقلى، نزيد له طماطم مصبره، والحميصه الا ما كانتش طايبه نضيفها في الاول، sinon نخليها مع الاخر. les épices راهي تشهي مع البصل. حنضيف الملعقه الكبيرة تاع طماطم مصبره، نزيد لها شوية، نديرها تتقلى مع هاد البصل ومن بعد نمرقو شوية ونمرقو بشوية ما تمرق. انا toujours نمرق على زوج خطرات. التمريقه الاولى قسمه طوماطيش هذيك تتحلحل وتعقاد لنا، والتمريقه ال deuxième بس ما نغطيها هذاك الدجاج باش يطيب مليح. une fois المرقه تاعي مع الدجاج طابو، الحميصه طابت، نرمي هذاك الباذنجان ديالي. طاب لي الدجاج، دوكا نرمي الباذنجان ديالي يزيد يتجمر شوية مع هاد la sauce ونطفي عليه. كيما راكم تشوفوا المدربل تاعنا راهو واجد، المرقه مدردره الله الله، الدجاج طايب، الحميصه طايبه. ما ليا غير نقول لكم جربوا الوصفة وبصحتكم. الى وصفات اخرى ان شاء الله. انا اليوم درت المدربل ودرت هاد التكتوكه الرائعة السهلة اللي توجد في 5 دقائق. كاش خطره نبارطاجي معكم la vidéo ديالها.